ملي كتشوف منتخب ديالنا صغار قل من 23 عام دا كاس افريقيا، وملي كتشوف منتخب ديالنا قل من 17 عام وصل نصف النهائي ديال كاس افريقيا، وملي كتشوف منتخب ديالنا النسوي وصل نهائي كاس افريقيا، وملي كتشوف منتخب ديال الصالات فوتسال اللي دار خبله في العالم كامل، هادشي كامل راه ماشي زهر ولا كولاسه، هذا راه علم وقليل اللي عارفه. كرة القدم في هذا العصر هذا ما بقاش غير لعبة، ولات علم. خاصك تكون عندك المعلومة ودير لها التحليل. الا سولتك شكون هو اهم شخص داخل المنتخب الوطني ديالنا، كاين اللي غيقول لي اشرف حكيمي، كاين اللي غيقول لي فوزي القجع، وكاين اخر اللي غادي يقول لي وليد الركراكي الى اخره. ولكن انا متاكد حتى شي واحد ما يقول لي موسى الحبشي. شكون هو موسى الحبشي اصلا؟ عمرنا سمعنا سميتو. بلا هاد السيد ما كنا غنديرو والو في مونديال قطر، انجاز تاريخي اللي حنا كاملين تعجبنا منه الا هو. تقريبا miracle، راه نقول لك صراحة ما درناش miracle، درنا استراتيجي، درنا الخدمة ديالنا، هذيك الخدمة des années دابا كيمشيو. دابا باش تقول درنا miracle، miracle c'est تربح واحد الماتش في ال coupe du monde، تقول او ربحنا ديك الماتش. Si tu fais miracle ما كتربحش خمسة ستة د الماتشات، كتربح غير واحد ولا ممكن جوج، mais pour le reste حنا ديك الخدمة ديالنا عرفنا اش كنديروا، ال coach عارف اش دار، le président عارف comment il va organiser كلشي الناس باش يجيو ensemble، باش يخدموا ensemble pour l'équipe nationale. Alors هذيك شيء ماشي miracle ou coïncidence، هذيك c'est الخدمة ديال المغرب professionnel. كانت عنده ارقام، كانت عنده ال data والمعلومه. شكون هو هاد موسى الحبشي؟ شنو هي الخدمة اللي كيدير؟ شنو هو العلم اللي عنده؟ علاش هو من اهم رجال المنتخب الوطني؟ ملي كنهضروا على الخطة اللي كيدير وليد الركراكي، وملي كنهضروا على اللعاب اللي كيعيط عليهم، هنا خاص تكون عنده دراية بزاف ديال المعلومات، خاص تكون عنده دراية بالفريق الخصم وحتى بالفريق ديالو. فمثلا الفرقة اللي كنلعبوا ضدها وقتاش كيعياو، امتى كيجريو، فين كيجريو، شكون اللي عندهم كيجري بسرعة، شكون اللي ثقيل، شكون اللي كيعيا دغيا، شكون اللي كيضرب بالراس. وهاد المعلومات باش تكون عندك على الاقل خاص تتفرج في 20 30 ماتش ديال الخصم. كنهضروا على بزاف ديال الوقت، 90 دقيقة ضربها في 30 ماتش. وماشي غير تفرج صافي، خاصك تحللهم بال détail وتشوف نقاط الضعف ونقاط القوة لكل واحد فيهم. دابا في الكره الحديثة كاين اللي ما يسمى بمحلل الاداء، هو اللي كيدير هاد الخدمة هادي، كيحلل الفرقة ديالو وكيحلل الاداء ديال الفرقة المنافسة. كما شفنا ان 11 لاعب اللي كانوا في المونديال وما جاوش لكاس افريقيا، ماشي غير جا وليد وما عيطش ليهم، كان عنده rapport وعنده ارقام. والشخص اللي كيدير هاد الخدمة هادي جد مهم في الكره الحديثة، واللي خدام مع وليد الركراكي هو موسى الحبشي، وهذا هو ميسي ديال تحليل الاداء، وهو العينين ديال وليد الركراكي في الخفاء، كيشوف شي حوايج اللي حتى شي واحد ما يمكن يشوفهم. وهذا علاش كنشوفوا الكره المغربية طلعت كاملة في وقت واحد. Dans les équipes nationaux, dans les clubs féminins ou les botolas ou n'importe quoi. تقدر خصو une équipe staff technique خصو يكونوا عندهم vidéo analyste. وهادشي كامل اللي كنحققوه في كره دابا راه ماشي كولاسه، راه ما كنمشيوش نشريو الاتحاد الافريقي، هادشي كامل راه قرايه وخدمه ورؤية ملكية.